السلام عليكم. اليوم إن شاء الله سوف نتطرق إلى كيفية دراسة une structure ionique type CSCl. أنا ارتأيت بأن نسبقوا هاد لا structure ionique أو لي structure ionique، لأن شفت في بزاف ديال الامتحانات اللي بداو كيتحطوا مؤخرا أن لي structure ionique كيتحطوا بزاف في ليكزامان. المهم أول structure ionique اللي غنبداو بها هي type CSCl سيزيوم كلور، اللي هي هذه CSCl. كما كتشوفوا لا ستركتور هي قدامكم. بالنسبه لا ستركتور يونيك ما كتبقاش اون ستركتور فورمي باغ لي زاتوم، هي اون ستركتور كيحتلوها لنا لي زيون. فمثلا كتشوفوا هنايا ان عندنا دو زيون Cl- و CS بلس. CS بلس سي ان كاتيون، Cl- سي ان انيون. نرجعوا لا ستركتور كتشوفوا فيها ان عندنا لي زانيون دائما في اون ستركتور ايونيك تيب CSCl لي زيون او لي زانيون Cl- كيحتلوا لنا دائما لي سومي دو كوب، بينما لي كاتيون CS بلس كتحتل لنا هاد لاطوم لحقاش ذره واحده او ايون واحد يحتل وسط المكعب، يعني il occupe le centre de cube. الآن غادي نشوفوا كما درنا بالنسبة للفقرات السابقة حساب لو نومبر دو موتيف، لا كوردينونس، لا كومباسيتي، لا ماس فوليميك اي لا بروجيكسيون، مي بور اون ستركتور ايونيك. بالنسبة لي ستركتور اللي شفنا قبل سو سون دي ستركتور ميتاليك. لو نومبر دو موتيف أول حاجة كنبداو هو كنحسبوا لو نومبر دو موتيف بالنسبة للكاتيون ثم بالنسبة للانيون. بالنسبة للكاتيون هنايا عندنا شحال من كاتيون؟ عندنا واحد اللي هو كنمثلتو باللون الاخضر. فهنايا كنديرو واحد، يعني كاتيون واحد او ايون واحد مضروب في واحد، لحقاش قلنا بان اي ايون او اتوم اوكوب لو سونتر دو كوب كنضربوه في واحد، يعني واحد في واحد يساوي واحد. دونك ان نيون par maille. بالنسبة للانيون Cl- هو هذا اللي بالاحمر، هانتوما كتشوفوا راه رسمناه بالاحمر. عندنا 8 ديال لي زيون اوكوب لي سومي دو كوب، يعني عندنا 8 زيون، وقلنا بان اي اتوم او ايون كيحتل لنا لي سومي دو كوب كنضربوه في 1 على 8. ف 8 في 1 على 8 هي ان نيون Cl-، نزيدو له Cl- باش نفرقو بيناتهم، باغ ماي. هنايا CS بلس، عفوا انا ما درتهاش، CS بلس. كنرجعو لهنايا زد دو كومبوزي، زد دو CSCl. بما ان عندنا في الكاتيون واحد ايون بار مايل وعندنا في الانيون واحد ايون بار مايل، اذا زد لو نومبر دو موتيف دو كومبوزي هو ان موتيف باغ ماي. الآن سوف نمر إلى حساب لا كوردينونس. لا كوردينونس سي لو نومبر دي زاتوم لو بلو بروش فوازان، مي هنايا عندنا في هاد لا ستركتور عندنا لي زيون، يعني هي نفس الشيء ولكن كتغير شيئا ما، بحيث ان اول حاجه كنديروها هي كنشوفوا عدد الذرات التي تحيط بالكاتيون CS بلس، هذا اللي بالاخضر. كنشوفوا شحال من ذره كتحيط به من الانيون، يعني هذا الاخضر شحال من ذرات كتحيط به من هاد الذرات اللي بالاحمر. فهاد الكاتيون كيحيط به هاد الانيون، وهذا وهذا وهذا، كذلك هادو بجوج وهادو بجوج، يعني شاك كاتيون كيحيطوا به 8 ديال لي زانيون، يعني كنكتبوا هنا 8. دابا كنجيو نشوفوا عاوتاني بالنسبه للانيون Cl-، يعني الذره، يعني الايون اللي بالاحمر، شحال كيحيط به من كاتيون بالاخضر. فباش نفهموا هذه مزيان غادي تشوفوا معايا هاد لا ستركتور، لان في لا كريستالوغرافي شاك كوب كيحيطوا به 8 ديال لي كوب. فمثلا غادي نعتبروا حنا غادي ناخذوا هاد لاطوم ونشوفوا شحال كيحيط بها من كاتيون. هذه
بالنسبة هنايا كما كتشوفوا في هذا لو غران كوب، فإنه يتكون من 8 مكعبات صغيرة، 8 كوب، 8 بتي كوب. ولو كوب ديالنا هو هذا اللي مثلته بالأحمر. والاتوم ديالنا اللي بغينا ندرسو سي ال موان هي هادي. غادي نشوفو شحال كيحيط بها من سي اس بلس، يعني شحال من كاتيون. فعندنا الكاتيون الاول هو هذا في المربع الاول، ثم الكاتيون الثاني في المربع الثاني، والكاتيون الثالث في المربع الثالث، والكاتيون الرابع في المربع الرابع، والكاتيون الخامس كذلك في المربع الخامس، والكاتيون السادس في السادس، والسابع في السابع، والثامن في يعني ان شاك انيون، كل انيون كيحيطوا به 8 ديال لي كاتيون. كنجيو لهنايا المكان ديال الانيون كنكتبو 8، يعني شاك انيون كيحيطوا به 8 ديال لي كاتيون. فهذه هي لا كوردينونس. دابا غادي نمروا لا كومباسيتي. بالنسبه لا كومباسيتي قلنا بان لا كومباسيتي سي لو فوليوم اوكوبي بار ليزيون، يعني الحجم الذي تحتله الايونات في هذا المكعب على حجم المكعب. فحجم المكعب معروف هو A في A في A هو A أس 3، لكن هنايا في الفوليوم اوكوبي هنايا عندنا دو زيون، دونك ما كنديروش زد في الفوليوم دو سفير ديريكت، كنجيو كنديرو زد ديال الكاتيون مضروب في لو فوليوم دو سفير دو كاتيون بلس لو فوليوم دو زد لو نومبر دو موتيف دو لانيون فوا لو فوليوم دو سفير دو لانيون. فهادشي كله راه عندنا وباين. بالنسبه نبداو بهذا لو فوليوم اوكوبي، فلا كومباسيتي ديالنا كتساوي زد دو سي اس بلس هو 1 مضروب في لو فوليوم دو سفير ديال سي اس بلس، يعني ديال هاد لا سفير هادي لو فوليوم ديالها هو 4 على 3 بي ار أس 3. مي اش كنديرو كنزيدو لها واحد بلس، يعني هذا راه لو غايون دو كاتيون، le rayon du cation plus z de l'anion، يعني le nombre de motifs de l'anion هو 1 plus 1 مضروب في 4 على 3 بي ار موان أس 3. هنايا 4 على 3 بي ار موان أس 3 هو لو فوليوم دو سيت سفير، يعني ديال الكاتيون. وهذا 4 على 3 بي ار موان أس 3 هو لو فوليوم دو لانيون. درنا لهم بلس هنا باش نميزوا الكاتيون، هنايا باش نميزوا الانيون. وفي التمرين دائما التمارين اللي كيعطاو كيعطيكم الاستاذ لو غايون دو كاتيون اي لو غايون دو لانيون، يعني هادشي راه غيكون عندك في المعطيات. على ا اس 3 قلنا دائما لو بارامتر كنحولوه بدلاله لو غايون. فإلا جينا لهنايا، إلا تعقلوا في الفيديو السابق أن قلنا هاد بالنسبة لهاد لا ديستونس من هنايا لهنا، من هنا لهنا، يعني هاد لا ديستونس، هاد لا ديستونس من هاد الليون لهاد الليون قلنا هي ا راسين دو 3. فراه شفناها في الفيديو السابق. شحال كتساوي لنا من ار؟ فهاد لا ديستونس من هنا لهنا كتساوي لنا ار موان، يعني ار ديال لانيون زائد 2 ار ديال الكاتيون، لان هاد كل سفير فالقطر ديالها هو 2 ار، يعني 2 ار بلس مثلا هكا زائد ار موان ار دو لانيون. يعني شحال كتساوي لنا هادي؟ هي 2 ار موان زائد 2 ار بلس او 2 ار بلس هكا، يعني هي 2 عامل ل ار موان زائد ار بلس شعاع الايون زائد شعاع الكاتيون، يعني الراسين دو 3 تتساوي جوج في ار موان زائد ار بلس. يعني باش غادي نجبدو ا نحددو لو بارامتر، هي ا يساوي جوج عامل ل ار موان زائد ار بلس مقسومة على الراسين ل3. يعني هذا هي ا، يعني ا غادي نعوضوها بهاد القيمة هادي، يعني غنجيو لهنا وغنكتبوها هي 2 عامل ل ار موان زائد ار بلس مقسومة على الراسين دو 3. وكنجيو كنطبقو العلاقة ديالنا وكنلقاو لا كومباسيتي ديالنا.
ملي غادي تحسب لحقاش كلشي غيكون متوفر عندك، غيكون عندك بي راه معروفه هي 3.14 و ار ديال لوكاتيون غتعطى لك في التمرين و ار ديال لانيون غتكون معطيه لك في التمرين في الشيء هنايا. دونك دابا ندوزو لا ماس فوليميك. بالنسبه لا ماس فوليميك فالعلاقه ديالها معروفه، هي لا ماس مولير دو كومبوزي ديال سي اس سي ال اللي هو قدامكم مضروبه في زد ديال سي اس سي ال، يعني النومبر دو موتيف دو سو كومبوزي على ثابته افوغادرو في ا اس 3 لو بارامتر اس 3. فهاد لا ماس فوليميك ما كنخليوهاش هكا، كنقسموها لا ماس فوليميك دو كاتيون ولا ماس فوليميك دو لانيون. كذلك هنايا زد لو نومبر دو موتيف دو كاتيون وكنقسمو وكذلك لو نومبر دو موتيف دو لانيون. دونك غتكون عندنا هي ام سي اس بلس مضروبه في زد ديال سي اس بلس زائد ام ديال سي ال موان مضروبه في زد ديال سي ال موان. دونك احنا درنا لا ماس مولير دو كاتيون، هاني عطيتها لكم هنايا لا ماس مولير دو كاتيون، وكذلك لا ماس مولير دو لانيون هو دي هنايا راه كتعطى في التمارين. والزد دو كاتيون ها هي عندكم هنا هي ان نيون سي اس بلس بار مايل، وهنا عندكم زد سي ال موان حتى هي لو نومبر دو موتيف ديال سي ال موان ديال لانيون هو ان نيون سي ال موان. دونك كيبقى لك انك غير كتعوض بالقيم، كل حاجه كتعوضها بالقيمه ديالها. وثابته افوغادرو راه معروفه هي 6.02 في 10 اس 23 مضروبه في ا اس 3 ا، كتعوضها هاد القيمه هادي، يعني كترجعها هي 2 عامل ل ار موان زائد ار بلس على الراسين دو 3، وكنكونوا غادي نحصلوا على القيمه ديال لا ماس فوليميك بالكيلوغرام. نتوما غتلقاوها بالغرام على السنتيمتر كوب، ولكن غتحولوها للكيلوغرام على المتر كوب باش كتكون القيمه صحيحه. دابا غندوزو لا بروجيكسيون سولون لو بلان او اكس واي بارابور ا لاكس زد، يعني غنديروا الاسقاط ديال هاد لي زيون سواء لي كاتيون او لي زانيون، غادي نسقطوهم على هاد لاكس زد عفوا على لو بلان او اكس واي بارابور ا لاكس زد. غادي نبداو بهاد لي زانيون اللي عندنا في الاسفل، مثلا غنمثلوهم هما هادو اللي في لو بلان. فهاد لي زاتوم الا درنا لهم الاسقاط على الزد هادو اللي لتحت غادي يجيو لنا في الصفر هنايا في الاصل ديال المعلم. يعني هاد لي كوردوني ديال بالنسبه للزد ديال هاد لي زاتوم هادو اللي عندنا في الاسفل هو صفر، لان الاسقاط ديالهم على الزد غيجينا هنايا. غادي نرجيو لي زيون اللي كاينين الفوق في الاعلى، الا سقطناهم على لاكس زد غيعطيونا واحد، يعني غيجيو في القمه في الاعلى ديال لاكس زد، يعني غيكون هو واحد. قبل ما نعطيو لي كوردوني ديالهم غنمثلوهم. لي زاتوم اللي عندنا الفوق هادو اللي عندنا الفوق دائما كتجيبوهم هكا فوق من هاد لي زاتوم اللي عندنا لتحت بحال هكا. لي كوردوني ديال هاد لي زاتوم اللي الفوق هو واحد بارابور ا لاكس زد. دابا غندوزو لاطوم اللي بقات لنا اللي هي الكاتيون اللي هي سي اس بلس اللي هي هادي. الا سقطناها بارابور ا لاكس زد غتزيد تجينا هنايا، غتجينا في 1 دومي، عندنا 0 1 هنايا 1 دومي، يعني الا سقطناها لتحت هنايا غتجينا هنايا لو كوردوني ديالها هو 1 سور 2 بالنسبه للاكس زد. بالنسبه لي كوردوني ديال سي اس بلس سي ال موان هنايا شفنا لي كوردوني غير بارابور ا لاكس زد. بالنسبه للاكس اكس و واي و زد بالنسبه للسي اس بلس فالا سقطناها على واي غتعطي على زد عفوا غتعطينا 1 على 2، يعني غنكتبوا 1 على 2 هنايا. وإلا سقطنا سي اس بلس على واي غتعطينا كذلك 1 على 2، غتجينا في المنتصف هنايا. وإلا سقطناها على لاكس اكس غتجينا هنايا، يعني ملي غتجينا هنا غنسقطوها على لاكس اكس غتجينا في المنتصف كذلك ديال لاكس اكس، غنسقطوها هكا ونعاود نسقطوها على اكس غتجينا في المنتصف، يعني ان دومي.
بالنسبه للسي ال موال لي زانيون دائما اي اتوم ولا اي ايون كيتواجد ولا كيحتل لي سومي دو كوب، فلي كوردوني ديالو بالنسبه لاكس و y و زد هي 0 0 0. وبهذا نكون قد أنهينا الفقرة الرابعة، وأتمنى التوفيق للجميع، ولا تنسوا دعمنا بالاشتراك في القناة وتفعيل الجرس لكي تصلكم مستجداتنا، وبالتوفيق للجميع إن شاء الله.